بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بكم مع الإسلام ببساطة. وشجرتنا التي نحاول أن نبنيها لفهم الإسلام فيها ثلاث أمور رئيسية جدا، وهي الإسلام والقرآن والرسول صلى الله عليه وسلم. وتحت الإسلام عندنا ثلاث قضايا كبيرة، هي الإيمان والأخلاق والشريعة. وتحت الشريعة عندنا ثلاث أمور رئيسية، هي الضرورات والحاجيات والتحسينات. ونحن اليوم في هذه الحلقة نختم موضوع الضرورات. وقلت لكم أن الضرورات الرئيسية هي المحافظة على الدين الفردي والجماعي، والمحافظة على العقل، والمحافظة على المال الفردي والجماعي، والمحافظة على النفس. وجئنا للهدف الخامس الرئيسي والمقصد الرئيسي الخامس من الضرورات، وهو المحافظة على الأسرة. وقال بعض العلماء المحافظة على النسل، على النسل. الأسرة لها فلسفة رئيسية جدا في الإسلام، تختلف اختلاف جذري هذه الفلسفة عن الفلسفة الغربية، اختلاف جذري. شوفوا في الغرب، واحنا عشنا معهم بأعماقهم، الفلسفة التي يقوم عليها الفكر الغربي بغض النظر عن الفلسفة الرأسمالية الاقتصادية، وإنما الفلسفة الاجتماعية خلينا نسميها، هي الفردية. فاحفظوا هذا، الغرب ما تستطيع تفهمه إلا من خلال معادلتين رئيسيتين: individualism وماتيرياليزم، الفردية والمادية. أنا قاعد أبسط قضايا الفكر المعقدة بشكل بسيط، لأن الحديث هو ليس للنخبة، الحديث هو لعامة الناس. فالآن الإنسان الغربي، المال والغنى هذا الحلم الأمريكي كما يقولون. وبعدين الفردية، المجتمع هناك يقوم على الفرد، الفرد حر بما يشاء. والأسرة هذه قضية شكلية، وأنا أريد أن أفصل ونفهم هذه المعادلة بالمقارنة بين الفهم الإسلامي والفهم الغربي، لأن هذا مقصد رئيسي من مقاصد الشريعة. إذا بنينا المجتمع على الفردية، هنا بنيناه على اللذة الإنسانية المجردة. الإسلام ما ألغى هذا، يعني الفرد لم يلغيه الإسلام، ولم يلغي أن هذا الإنسان عنده رغباته وعنده أهدافه وعنده شهواته. الإسلام يقدر كل هذه المسألة، لكن جعل هناك توازن. شوفوا، يعني احنا ما نقول بس الأسرة، لا، احنا نقول توازن بين الفرد والأسرة. في الغرب الفرد، ما في توازن مع الأسرة. احنا ما نقول الأسرة ولا نقول الفرد. فلسفة الإسلام تقوم على التوازن بين الفردية والأسرة. الفرد كفرد هذا له ملكيته، له قراره، له أهدافه، له مسؤوليته، سيحاسب يوم القيامة وحده. لن يحاسب الله أسرة بمجموعها أو حزب بمجموعة أو شعب بمجموعة، لا، وكلهم آتيه يوم القيامة فردا ولا تزر وازرة وزر أخرى وغيرها. وآيات واضحة جدا أن في النهاية التعامل فردي. وفي الدنيا جعل الإسلام هناك توازن في هذه المسألة، فالفرد نفسه عليه مسؤولية كفرد ويحاسب كفرد. لكن تركيبة المجتمع تقوم على وجود أسرة. الأسرة لا تفكر فيها فقط زوجة وأولاد، يعني قد يكون الإنسان ما هو متزوج وما عنده أولاد، لا، مع ذلك عنده أسرة. في مصطلح أنا أريدكم تعرفوه إذا بعضكم ما يعرفه، وهو مصطلح اسمه العاقلة. أي واحد درس في الأحكام الشرعية الجنائية سيجد هذا المصطلح الواضح في الإسلام، اسمه العاقلة. العاقلة، بس عشان نفهم إيش هي العاقلة، أصلها اللغوي من العقل، والعقل نفسه ليس المقصود به الإدراك الذهني. العقل معناها الربط. عقل الناقة ربطها، اعقلها وتوكل، اربطها وتوكل. فالعقل
يأتي من الربط. وذلك لما نقول واحد عنده عقل يعني فيه عنده إدراك، يربط تصرفاته، يتحكم فيها، تصرفاته غير منفلتة، ما هي على كيفه، هو ضابط نفسه لأن عنده عقل. طيب ما هو مصطلح العاقلة؟ هذا مصطلح ليس له علاقة بالعقل، له علاقة بالربط. العاقلة في كل أسرة، كل شخص وراءه مجموعة من أسرته مسؤولين عن ضبطه، إلى درجة أن إذا هذا الفرد عمل جريمة، قال بعض الفقهاء هم المسؤولين، إذا عليه دية وما يقدر يدفعها العاقلة تدفعها. هنا يأتي إخوانه، أبوه، أحيانا عمه، جده، يعني لها تفصيل فقهي، بس واضح جدا أن هناك أسرة تربط تصرفات أفرادها. إذا من الذي يضبط تصرفات الفرد في الإسلام؟ يربطه أول شيء نفسه، تقواه لله عز وجل، ثم تربطه العاقلة، ثم يربطه القانون. في الغرب هذا النظام ما هو موجود اصلا، ولا فكروا فيه اصلا. التقوى هذه في الغرب ليس لها وجود اصلا، ليس لها نظر. اللي يضبط التصرفات هو القانون، واحترام الناس للقانون وهيبة القانون. وذلك في احدى السنين لما صار انقطاع للكهرباء في نيويورك، في ليلة واحدة بس بنيويورك الواحدة فقط، في نيويورك السرقات كانت 2 بليون دولار. لماذا؟ انفرط النظام، ما في رقابة من دولة، ما استطاعت تضبط، انفلت الناس. فنرجع، إذن هناك نظام اسمه نظام الأسرة، شجع عليه الإسلام بشدة وألزم به بعض الحالات بشدة. فالإسلام شجع على الزواج وعلى الإكثار من النسل وعلى تربية الأولاد وبر الوالدين وصلة الأرحام، وجعل هناك أحكام شرعية شديدة في هذه المسألة، تصل أحيانا إلى درجة العقاب على الإنسان إذا ضيع والديه مثلا، يعاقب شرعا. هذه المسألة إذا ليس له عذر عليه عقاب شرعي هذا المسألة. وتصل المسألة إلى قضية الحجر على السفهاء من الأسرة. طيب إذا واحد شاب من أسرة غنية وصار عنده فلوس وبدأ يتصرف بها تهور شديد إلى درجة ممكن يضيعها، ممكن الأسرة ترفع قضية اسمها قضية حجر، يمنع من التصرف بأمواله إلا بموافقة الأسرة أو شخص يوضع وصي عليه. ولا ليش كل هذا؟ ليش؟ لأن الأسرة هي الكيان المكون للمجتمع. طب إذا كانت الأسرة الكيان المكون للمجتمع لازم نحافظ عليها، لأنها هي كيان ليس فقط اجتماعي، احفظوا هذا، هي كيان اجتماعي وكيان قانوني ينبني عليها أحكام قضائية وأحكام عقاب وأحكام جنايات. طيب فالآن هذه الأسرة بناء على هذا جاءت مجموعة من الأحكام للتشجيع عليها، لكن أيضا للحفاظ عليها. فجاء منع الزنا كله وما يتعلق به، لأن في خلط بالأنساب. وجاء قضية تحريم التبني لأن خلط للأنساب. يعني أنا طبعا يعني من الجميل جدا جدا أن تأتي أسرة وتتبنى طفل ترعاه وتعينه، بس الممنوع شرعا أن ينسب لنسب هذه الأسرة وهو ليس منها، هو ليس من هذه الأسرة، فهذا عليه اللعنة، وعلى الأسرة التي نسبته اللعنة. هذه ليش؟ أن خلطت الأنساب. ارعاه وتبناه واعمل كل ما يفعل التبني، بس لا تسميه باسمك، بس عشان ما تختلط الأنساب. وطبعا ينبني عليها أحكام الخلوة والمحارم، يجوز الزواج من هذه وهذه لا يجوز، وأحكام الرضاعة وما ينبني عليه. متخيلين انتم حجم الأحكام المتعلقة بالأسرة وكل ما يتعلق بها من أحكام الطلاق والزواج والخطبة والنشوز كم حجم هذا الباب في الإسلام؟ كم حجمه؟
من أجل ماذا كل هذا الباب الضخم؟ ما يصير ندرس الفقه والأحكام وما نعرف ما هو الهدف. الهدف من كل هذا الحجم الضخم هو المحافظة على نظام اسمه نظام الأسرة، والأسرة لا تلغي الفرد، والفرد لا يلغي الأسرة، وإنما الفرد له حقوق وواجبات، والأسرة لها حقوق وواجبات، ولا يطغى الفرد على الأسرة ولا تطغى الأسرة على الفرد، وإنما بتوازن عجيب جدا. الإسلام أوجد نظام ما هو موجود عند أي، لا اسمعوا، ما هو موجود لا في دين ولا في دولة، ما موجود هذا النظام المتوازن بهذه الطريقة، حتى في الغرب هذا غير موجود. وذلك أنا قلت في البداية وأكرر، ما يجوز ولا يصح بأي حق ولا عقل أن يقارن الإسلام بأي دين. ما يصير نقارن الإسلام بالنصرانية، النصرانية هذه شعائر علاقة بالله عز وجل أو بالرب الذي يؤمنون به، بينما الإسلام لا، نظام كامل. احنا قاعدين نحاول نفهم الإسلام ببساطة، ونفهم الإسلام من خلال مقاصد هذا الإسلام. إذن نحن حتى الآن انتهينا من حفظ الضرورات، الدين والنفس والعقل والمال والأسرة والنسل، هذه الخمسة انتهينا من هذا. هذه كل هذا يشكل جزء من الشريعة، هذا ليس كل الشريعة، هذا جزء من الشريعة، والشريعة هي جزء من الإسلام. فعرفتوا لما نتكلم عن الإسلام ببساطة، في الحلقة القادمة إن شاء الله سأكمل لكم بقية الشريعة. يعني الجزء الأول كان الضرورات، بقية الشريعة نفهم من خلالها مقاصد الشريعة، عندها نستطيع أن ننتقل إلى بقية الإسلام. تابعونا، بارك الله فيكم، استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله.